دخل 2 من اللصوص قصرا، وبعد أن فتش ما فيه وجد الخزنة، ففتحها اللص الكبير بخبرته دون الحاجة إلى أي كسب، وإذا بها ممتلئة بالمال. أخرج اللص المال وجلس على أحد الكراسي حول طاولة، وقال للص الأصغر المتدرب: أخرج من جيبك ورق الشدة. انبهر اللص الشاب وقال: لنهرب فورا، الآن يشعرون بنا، وإذا أردت اللعب نلعب في بيتنا. فنهره اللص الخبير بشدة وقال له: أنا القائد، افعل ما أقوله لك، وافتح البراد وأحضر 3 علب بيبسي و3 كؤوس. أخرج الشاب الورق خائفا، وبدأ يلعبان ويشربان. قال اللص الخبير: شغل التلفاز وارفع صوته للأخير. تردد الشاب، فزجره اللص الخبير بشدة، فامتثل اللص الشاب وهو مذهول، وظن أن صاحبه قد جن، وصار يرتعد خوفا لأنهم سيقبضون عليهما ويلقون بهما في السجن. استيقظ صاحب القصر وأمسك بيده مسدسا وقال: ماذا تفعلان أيها اللصوص؟ إياكم أن تأتوا بأية حركة وإلا قتلتكم. لم يكترث اللص الخبير، بل قال لصاحبه الشاب: العب العب ولا تعره اهتماما. اتصل صاحب القصر بالشرطة، فحضرت الشرطة، فقال لهم صاحب القصر: هؤلاء لصوص، وهذه هي الأموال التي سرقوها من منزلي أمامهم. فقال اللص الخبير للشرطة: هذا الرجل كذاب، لقد دعانا لنلعب معه، ولقد لعبنا فعلا وفزنا عليه، ولما خسر كل أمواله أخرج مسدسه وقال: إما أن ترجعوا أموالي أو أتصل بالشرطة وأقول لهم أنكم لصوص. نظر الضابط إلى علب البيبسي 3 والمال المنثور على الطاولة، ونظر إلى التلفاز وصوته المرتفع، وإلى اللصوص وهم يلعبون الورق غير مكترثين بأحد. فقال لصاحب القصر: إنك تلعب القمار في بيتك، وعندما خسرت اتصلت بنا، إن عدت لذلك مرة أخرى رميتك في السجن. ثم اتجه الضابط إلى الباب ليخرج، فقال له اللص الخبير: سيدي، إن خرجت وتركتنا هنا قد يقتلنا. فخرج اللصان من المنزل ومعهما الأموال وبحماية من الشرطة. هكذا يسرق الكبار ثروات العالم تحت حماية الأمم. أرجو أن تكون قد أعجبتكم القصة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.